مرة جاعد لمضيف وبيه شايب بس كليف، قلت له تسمح لرد انشدك عن وقتنا المختلف. مرة جاعد لمضيف وبيه شايب بس كليف، قلت له تسمح لرد انشدك عن وقتنا المختلف. قال انشد واجاوب وانا ابو لسان الصليف، كل خد يحط لك بيطينه. قلت له يا عم بوقت كم هم قبل عندكم نفاق، والله يا عم الجماعة قسموا حتى العراق، بين فتنة وطائفية وبين أحزاب وشقاق، وعبيد السيد راضي له. شفته محتار بجوابه والنفس بي مختنق، قال يا عم بوقت كم ضايع حروف الصديق. راح اوضح لك قضية العثة وصلت للعريق، والبيت يبين من ساسه. راح اسأل انك سؤال وعقل منه بحيرة، وتايه اذهان بصفنته وما عرف تفسيره. ليش يا عم بوقتنا نشوف شحة غيره، والشايل غيره يكرهونه؟ راح اجاوب عن سؤالك باختصار من الكلام، قلة الغيرة بوقت كم ناس كم تاكل حرام. راح اجاوب عن سؤالك باختصار من الكلام، قلة الغيرة بوقت كم ناس كم تاكل حرام. وبالقلوب من القساوة معشعشة طيور الظلام، والقلب اسود شي داوود.